والسلام عليكم يا أجمل متابعين. حياكم الله في فيديو جديد على قناة فيرسس جلف بيوتي، القناة اللي دوم تجيب لكم كل شيء يخص الجمال والبشرة والتفتيح الطبيعي والمجرب من القلب. إذا أول مرة تمرون علينا لا تنسون تضغطون لللايك وتشتركون في القناة سبسكرايب، وكتبوا لي رأيكم تحت في الكومنت لأني وايد أحب أسمع منكم وأتواصل وياكم. اليوم موضوعنا مميز شوي. أنا دوم أحب أبدأ بالوصفات الطبيعية لأنها رخيصة فعالة وآمنة وما فيها أي كيماويات قاسية على البشرة. بس بعد ما نسوي الوصفة بنجرب منتج جاهز بديل الكريم أوكسيجلو هيربلز ونقارن بينهم بصراحة. أولاً وصفة التبييض الطبيعية. الخطوات: أول شيء بنحتاج باكيت بليتش عادي، مو لازم ماركة غالية، أي نوع موجود عندك يمشي، الأهم شنو بنضيف عليه. في صحن زجاج حطيت شوية من الكريم ومعاه شوية من المسرع المسحوق الأبيض، لا تكثرون منه، شوي بس يكفي حسب المنطقة اللي بتسوينها. والحين بنبدأ بالخلطة السحرية. ولتشيل الألوفيرا الصبار، يعني ما في أروع منه، يبرد البشرة ويهديها ويمنع الحكة اللي ممكن تطلع من البليتش. الكورن فلاور نشا الذرة، صدق أو لا تصدق هالمكون بيخلي البليتش يعطيك نضارة مطفية ومشركة ويخفف من حرارة التفاعل، وللي بشرتهم دهمية بيكون حلكم المثالي. تونر من بونز أو أي نوع متوفر عندك بيسكر المسام ويعطي إحساس بالنظافة والانتعاش. كبسولات التبييض، هني السر الحقيقي، تبين لون أفتح خذي كبسولات التبييض. أنا ضفت 2 وخلاص صار جاهز للمكس. طريقة الخلط: يلا نخلط. والله أحلى شيء في الموضوع لما تشوفين القوام صار ناعم وكريمي كأنه ماسك صالون، ريحته خفيفة، ما في أي شيء يحسس، والمكونات كلها آمنة. التطبيق: أنا جربته على يدي وبفرشة ناعمة وزعت الخلطة بلطافة. مهم جدا ما تفركين، بس وزري بسلاسة عشان تتغلغل في البشرة. تقدرين تستخدمينه على الوجه، الرقبة، اليدين، حتى الرجلين، بس أهم شيء سوي اختبار حساسية أول. نخليه 15 دقيقة بس، وقت كافي يعطي النتيجة الحلوة بدون ما يتعب البشرة. وقت التنظيف: خلي سفنجة ناعمة بللتها وعصرتها وبدأت أمسح برقة. شوفي النتيجة، والله فرق واضح. اليد اللي سوينا عليها بليتش كأنها منورة، والبشرة صارت ناعمة مثل الحرير وما فيها أي تهيج أو احمرار. الحين ننتقل للمنتج البديل، كريم أوكسيجلو هيربل دايموند بليتش. أكيد سمعتوا عنه، وايد بنات حتى ريال جربوا ومدحوه. المنتج نباتي وآمن لكل أنواع البشرة ويشتغل بنتيجة سريعة جدا. مكوناته: بودرة قشر الليمون تنظف المسام وتعقم البشرة وتخفف التصبغات. بودرة اللمع الفضية تعطيك التأثير الألماسي البراق على طول. مستخلص الأناناس يرطب البشرة ويغذيها بعمق. هالتركيبة تعطيك نتيجة عميقة وواضحة من أول استعمال، والأهم أنها تأثر على كل طبقات الجلد مو بس السطح الخارجي. طريقة الاستخدام: خذي كمية مناسبة من الكريم واخلطيه لمدة 2 دقيقة بخفة وسرعة عشان تتفاعل المكونات صح. وزعيه على الوجه والرقبة وخليك مسترخية لمدة 15 دقيقة. بعدها اغسلي بموية باردة وشيكي على النتيجة. صدقوني يا بنات يا شباب، من أول مرة بتحسون الفرق. البشرة بتصير أفتح، أنقى وأنعم بوايد، كأنك طالعة من صالون فاخر. المميزات السريعة: مناسب لكل أنواع البشرة، للوجه والرقبة، للنساء والرجال، حجم كبير اقتصادي، تأثير متعدد الطبقات،
نتيجة فورية ولمعة ماسية. الفرق بين المنتج الطبيعي والكريم: أولاً المميزات والنتائج. الوصفة الطبيعية: المكونات كلها طبيعية وآمنة، همي ترى، ممتازة للبشرة الحساسة، تعطي إشراقة حلوة من أول استعمال، خاصة لو استمريتي عليها. تقدرين تتحكمين في كل مكون وتحطين اللي يناسبك. الكريم الجاهز أوكسي جلو: تركيبة قوية ومركزة، تعطيك نتيجة سريعة من أول استخدام، يوفر عليك الوقت والجهد في التحضير. يحتوي على مكونات فعالة مثل بودرة قشر الليمون وبودرة اللمعة الفضية ومستخلص الأناناس. يعالج طبقات الجلد العميقة، مو بس السطح الخارجي. مناسب لكل أنواع البشرة وحتى الريايل يقدرون يستخدمونه. ثانياً الأمان على البشرة. الوصفة الطبيعية بما أنها طبيعية نسبة التحسس أو التهيج تكاد تكون 0، خصوصاً لو جربتيها على جزء صغير من البشرة أول. كريم أوكسي جلو بالرغم أنه عشبي، بس لأنه منتج جاهز ممكن بعض الناس تحس بشوية تحسس لو بشرتهم جدا حساسة، بس الغالبية قال أنه ما في ريحة قوية ولا تهيج، وهذا يدل أن تركيبته لطيفة وآمنة. ثالثاً السرعة في النتائج. الوصفة الطبيعية تحتاج وقت واستمرار عشان تشوفين فرق واضح جدا. كل ما داومتي عليها كل ما تحسنت البشرة أكثر وأكثر. الكريم الجاهز النتائج فورية من أول مرة، ممكن تحسين بفرق كبير باللون والملمس بعد أول استعمال، مثالي لو عندك مناسبة قريبة وتبين نتيجة سريعة. رابعاً الوقت والجهد. الوصفة الطبيعية تاخذ وقت بسيط في التحضير، خصوصاً لو ما عندك كل المكونات. دايماً لازم تخزنينها بشكل سليم عشان ما تفسد. الكريم الجاهز جاهز للاستخدام على طول، ما يحتاج خلط أو تحضير، مناسب للي جدولهم مزدحم أو ما يحبون يشتغلون على خلطات. خامساً السعر والاقتصاد. الوصفة الطبيعية جداً اقتصادية، خاصة لو عندك المكونات في البيت. كل مكون ممكن تستخدمينه أكثر من مرة، فالتكلفة تعتبر رمزية. كريم أوكسي جلو العلبة حجمها كبير جداً، 1000 جرام، تكفيك لفترة طويلة. سعره يعتبر مناسب مقابل الكمية والنتيجة السريعة اللي يعطيها. سادساً طريقة الاستخدام. الوصفة الطبيعية تحطين الماسك على بشرة نظيفة، تخلينه من 10 إلى 15 دقيقة وتغسلينه بموية باردة. لازم تكونين دقيقة بالكمية وطريقة الخلط عشان تحصلين نتيجة ممتازة. كريم أوكسي جلو تاخذين كمية مناسبة، تخلطينه دقيقتين عشان المكونات تتفاعل، تحطينه وتخلينه 15 دقيقة وبعدين تغسلينه. سهل وسريع وما يحتاج دقة كثيرة في التحضير. سابعاً الأسئلة الشائعة: هل ممكن أستخدم الكريم بعد الوصفة الطبيعية؟ ممكن، لكن مو بنفس اليوم. الأفضل تخلين يوم أو يومين بينهم عشان ما تجهدين بشرتك. هل الكريم يناسب البشرة الحساسة؟ في الغالب نعم، لكن يفضل تجربين على جزء صغير من البشرة أول مرة، خصوصاً حول الفك أو اليد. هل الوصفة تبيض فعلاً ولا بس تنظف؟ تفتح وتوحد اللون، خصوصاً مع الاستمرار، بس النتيجة ما راح تكون سريعة مثل الكريم. كم مرة استخدم الكريم؟ ممكن 2 إلى 3 مرات بالأسبوع حسب حاجة بشرتك، وبشرط تتركي بينها فترات راحة. لو كنتي من الناس اللي يحبون كل شيء طبيعي وما عندك مشكلة تجهزين خلطات وتستمرين عليها، الوصفة الطبيعية هي الخيار المثالي لك. أبليك تركي تبين نتيجة سريعة، تأثير عميق ولمعة فورية بدون ما تتعبين نفسك، فكريم أوكسي جلو بالألماس هو الأنسب، خصوصاً إنه حجمه كبير ويكفيك فترة طويلة. أو تشوفين سعره، الرابط في الوصف أسفل الفيديو. وفي النهاية كل بشرة تختلف عن الثانية، فاختاري اللي يناسبك أكثر وشاركينا معنا في التعليقات.